بركاتك حبيبك ورسولك الكريم. فاغفر لنا يا كريم، فاغفر لنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. اللهم سيدنا بزينة القرآن، أكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن العظيم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة